في ناس بتقابلها في حياتك ما تقدرش تنساهم، ولا تعرف ازاي تشكرهم او تعمل ايه عشان تقول لهم شكرا، عشان الكلمة غير كافية. تواضعهم بيخليك تحبهم اكتر. بيعملوا حاجات كتيرة جدا وما بيحبوش حد يعرف هم عملوا ايه، ولا بيستنوا الشكر من حد. ما بيتظاهروش انهم الافضل او الاذكى او الانجح، بالعكس ما بيخلكش تحس باي فرق. هم ابسط مما تتخيل. لما تحب تتكلم معاهم هتلاقيهم دايما، ولما تطلب منهم اي حاجة هتلاقيهم بيعملوها في اسرع وقت، ومش هيستنوا منك شكر او انك تقول اسمهم عشان الناس تعرف هم عملوا لك ايه، عشان يتظاهروا انهم ناس رائعين وخيرين. الاشخاص المتواضعين ربنا حبهم وحابب فيهم خلقه، فمن تواضع في الارض رفعه الله. الاشخاص دي هم الناس الحقيقيين اللي بنحبهم بشكل غير عادي، فهم دايما ناجحين وقلوبهم طيبة. لما تكون شخص متواضع ده هيخليك محبوب وجدير بالثقة من كل اللي حواليك، وده هيساعدك انك تتعلم كتير. فدي سمات القادة والشخصيات العظيمة. التواضع مش ضعف، فهو مؤشر على قوة داخلية رهيبة. الشخص المتواضع عارف كويس قوي ايه هي نقاط قوته. التواضع مش معناه انك تكون خجول او انك تسيب الناس تدوس عليك. انك تكون متواضع ده مش معناه انك تكون خاضع لحد او انك تفشل في اثبات نفسك لما تعوز. الشخص المتواضع دايما بيكون شخص حازم وقوي لو احتاج يظهر ده. الناس المتواضعين بيركزوا على انجاز الاهداف الشخصية والعملية، وبيساعدوا كل فريق العمل انه ينجح عشان يحقق الهدف. عشان كده هم ناجحين ومحبوبين. اما الناس اللي بتركز على مجدهم الشخصي وعايزين ينسبوا كل حاجة لنفسهم، هم دايما بيفشلوا في كل اهدافهم الشخصية والعملية، وبيبقوا مكروهين جدا. الناس المتواضعين ما بيستسلموش للضغوط، دايما بيدوروا على افضل طريقة للتقدم عشان يحققوا اهدافهم. هم دايما افضل قادة وافضل اطباء ومهندسين ومديرين ورياضيين. فمهما كسبوا من مال او نجاح او شهرة مش هتلاقي تغيير في سلوكهم مع الناس. دايما بيفضلوا متواضعين. عشان كده هم في نجاح وتفوق، والاهم دعوات وحب الناس ليهم. الناس اللي دايما فاكرة انها الاقوى والاذكى والانجح وبيحبوا الناس تشوفهم عظماء وخيرين، هم دايما ناس غير مرغوب فيهم، وبيفشلوا في إدارة أي شركة أو مشروع أو عمل. والأهم إن هما مش هيلاقوا حد يحبهم أو يساعدهم، عشان هما بيسببوا مشاكل في كل عمل بيشتغلوا فيه. سبب خروج إبليس من الجنة هو التكبر، عشان شاف نفسه أحسن من آدم لما ربنا طلب منه السجود لآدم ورفض، عشان شايف إن هو الأفضل. إنك تكون غني أو قوي أو موهوب أو مشهور مش دي الصفات اللي هتخلي الناس وأصحابك يحبوك. أكتر حاجة هتميزك هي التواضع اللي هيخلي كل الناس حواليك، والأهم حب ربنا ليك. الأشخاص المتواضعين دايما عندهم القدرة إنهم يتحملوا الفشل أو النقد، عكس الناس المتكبرة. عشان الناس المتكبرة دايما بيحبوا يشوفوا الناس شايفاهم إزاي. الأشخاص المتواضعين عندهم صورة حقيقية عن نفسهم، سواء أخطائهم أو موهبتهم، وده بيساعدهم إن هم يشوفوا إيه اللي محتاجين يغيروه في نفسهم عشان يبقوا أحسن. اتعلمت في حياتي من أجدادي، وكل واحد لعب دور كبير في حياتي، سواء أهل أو أطباء أو أصدقاء أو مدربين. التواضع فهم حققوا نجاحات غير عادية، وكانوا دايما بيساعدوني وينصحوني وغيروا فيا كتير للأحسن، وما كانوش بيستنوا مني أي شكر أو أي مقابل اللي عملوه معايا. ولما حبيت إن أتكلم عنهم في كتابي كانوا بيرفضوا بقوة، عشان هم ناس حقيقيين طيبين. عشان كده نجحوا في حياتهم الشخصية والعملية، ودايما بحبهم وافتكرهم وبحب أتكلم معاهم، عشان وجودهم في حياتي مهم جدا. عشان وجودهم يعني استمرار نجاحي. عشان كده
بحاول دايما أكون متواضع وأساعد الناس على قد ما أقدر، وما بحبش حد يشكرني، ومش عايز أدور عن شهرة، عايز بس أكون إنسان حقيقي. وكفاية قوي اللي ربنا اداهوني من معجزة وحب ونجاح، وسخر لي كل الناس اللي ساعدتني، ومن غيرهم ما كنتش هبقى الشخص اللي موجود دلوقتي. قال حكيم: لو كنت في أوضة ضلمة ما تحاولش تكسب الضلمة بعصاية، بدل ما تعمل كده شغل النور. استبدل أي فكرة أو عمل سلبي بحاجة إيجابية. حاول تكون صادق مع نفسك، فانت مش هتعرف تأثر في المجتمع لو انت مش عارف تغير من نفسك. فكل الناس اللي صنعت السلام والناس العظماء بيتمتعوا بالنزاهة والصدق والتواضع. لازم تبقى عارف ان انت مش صح طول الوقت، وان انت ما عندكش اجابات عن كل حاجة. لازم بس تطور من نفسك وشغلك وشخصيتك. لما تكون مستعد انك تعترف انك غلطان في بعض الاوقات، ده مش هيخليك تخسر حاجة، العكس هيخليك تكسب ثقة الناس، وهتخليهم يساعدوك عشان تكون احسن من اللي انت فيه دلوقتي، وهيحسوا انك بتقدرهم وبتحبهم. اطلب المساعدة لما تحتاج، لما تعوز النصيحة اطلبها. حاول تسمع الآخرين واديهم حقهم وشجعهم ان هم يحققوا اهدافهم. اقبل نفسك بكل اخطائك، وما تحكمش على نفسك بسبب عيوبك. انت الوحيد اللي ممكن تغير من نفسك للأحسن لو انت عايز. خليك شاكر للي معاك، وشاكر لكل حاجة حواليك، وتعلم انك تشكر كل اللي ساعدك وقدم لك خدمة او علمك حاجة. اعرف ان ربنا اداك كتير وبيديك الكتير كل يوم، فاشكره. دور عن ردود فعل الناس، واسأل نفسك: هو كل واحد بيتعامل معايا بيحبني؟ ولو لقيت ان كتير من الناس بتكرهك، اسأل نفسك ليه، وراجع نفسك من لغة الكبرياء. الكبرياء والغضرسة هي عملة واحدة. التواضع يعني الاعتراف ان احنا على الارض مش عشان نشوف ازاي نبقى مهمين، ولكن عشان نشوف احنا نقدر نغير ايه في حياة الناس عشان نخلي حياتهم احسن.